بسم الله الرحمن الرحيم. كلاروس الفيديو الأول التعريفي. كلاروس تيست مانجمنت سوفت وير، يتوفر منه نسخة مجانية لتحميله. يمكن الذهاب من الموقع الرسمي لكلاروس إلى داونلود من ثم اختيار الكوميونتي إديشن. يمكن اختيار ما يتوافق مع نظام التشغيل إذا كان ويندوز أو لينوكس. تتوفر من نسخات للدوكر أيضا. بعد إتمام عملية التحميل يمكن تشغيله بكل سهولة عن طريق تشغيل التومكات سيرفر، ومن ثم يمكن الدخول إلى صفحة كلاروس الرئيسية على الجهاز الشخصي.